الله معكم. معكم سمير من ليل فرنسا. أنا باحث وأبحاثي هي عن العلاقة بين البكتيريا، الفطريات والالتهابات المعدية. حاليا أهلي عم يسألوني شو لازم نعمل بحالة كورونا فيروس. أكيد كلنا لازم نتبع الإرشادات الدولة اللبنانية حتى نقلل من حالة كورونا فيروس. بس راح أعطيكم 7 أشياء مستندة على أبحاث علمية. ال7 أشياء بتقوي جهاز المناعة عند الإنسان، محاربة الفيروسات بشكل عام والكورونا فيروس بشكل خاص. أول شيء هي الكورونا فيروس. الكورونا فيروس هي من الميكروبات اللي راح يهاجموا خلايا رئوية بالرئة، وهالخلايا عندهم أنزيمات. فالفيروس راح تجي تفوت على الخلايا من خلال مفتاحين رئيسين. أول مفتاح بنسميه أنجيوتنسين كونفرجيك أنزيم اللي هو أول مفتاح، والمفتاح الثاني اللي بتفوت عليه الفيروس اللي بنسميه سيرين بروتياز. هذول المفتاحين بخلوا الفيروس تفوت على خلية الرئة. الفيروس بتكاثر وبالنهاية للأسف الخلية الرئوية بتموت والرئة بتتملى بالمي، والمريض بهالحالة بيكون بحالة كتير سيئة ومعش بقى قادر يتنفس. الأول نقطة رح أحكي عنها هو السلفورافان. الباحثين استأصلوا السلفورافان من البروكولي، من الملفوف ومن القرنبيط. هالمادة برهنت انه بتقلل من وجود السيرين بروتياز اللي هو المفتاح اللي بيخلي الفيروس الكورونا فيروس تفوت على الخلية، فبيخفف المفتاح، فالفيروس ما عادش بقى قادرة تفوت على الخلايا الرئوية. كمان برهنوا البحثة انه السلفورافان هو كمان بيقدر يقوي جهاز المناعة من خلال محاربة ضد الأكسدة. تاني نقطة رح أحكي عنها هو الفلافونول. الفلافونول هو من عائلة الفلافونويد وبيلعب دور كتير مهم بالأكسدة ولتقوية جهاز المناعة. الفلافونول أو الفلافونويد موجود بكثرة بالشاي الأخضر، بالشوكولا الأسود، وفينا كمان نلاقيه بالتفاح. ثالث نقطة رح أحكي عنها هو الفيتامين سي. كلنا بنعرف إن الفيتامين سي بيلعب دور كتير مهم لمحاربة الميكروبات وخاصة الفيروسات. بيلعب دور مهم لأنه هو كمان عنده دور مهم ضد الأكسدة. حاليا الباحثين بالصين عطوا جرعة كتير كبيرة بالدم الفيتامين سي للمرضى المصابين بالكورونا فيروس، والنتائج برهنت انه المصابين بالكورونا فيروس حاربوا هالفيروسات بطريقة كتير قوية وتتعاطوا بالفيتامين سي. أكيد أكل اللبناني هو مشهور باحتوائه بفيتامين سي، وخصوصا السلطات اللبنانية. فمثلا مثل الفتوش، التبوري بالمثل فيها بقدونس، والبقدونس هو بيحتوي على كمية عالية من الفيتامين سي. ما ننسى أبدا وجود النعناع، وجود كمان زيت الزيتون والخس، كل هدول بيقوي جهاز المناعة. النقطة الثالثة النقطة الرابعة رح أحكي عنها هو الفيتامين دي والأوميجا 3. الفيتامين دي والأوميجا 3 هدول كانوا بيلعبوا دور كتير مهم بجهاز المناعة، وحتى يعملوا مثل توازن بجهاز المناعة حتى ما يكون أجريسيف، ما يكون عدائي كتير ويعمل التهابات ضد الميكروبات. فالفيتامين دي والأوميجا 3 اللي موجودين إجمالا باللحومات البحرية، الفواكه البحرية مثل التونة، مثل السمك. فينا كمان نلاقيه بالفارماسي موجود بعدين الفيتامينات. كمان الفيتامين دي فينا نحصل عليه من خلال الشمس. النقطة الخامسة هو العسل والسكر. الأبحاث الجديدة برهنت إنه أخذ معلقة من العسل أو السكر بيساعد على محاربة الفيروسات. ونفس الوقت برهنوا كمان إنه العسل عنده وقت حالة سيئة، إنه وقت بيكون عندنا التهاب بكتيري، بيكون عندنا التهاب بالبكتيريا مش منيح أبدا ناخذ سكر أو عسل.
ولكن وقت يكون عندنا التهاب فيروسي فينا ناخد عسل أو سكر هالشي بيساعد محاربة الفيروسات. ما ننسى أبدا إنه العسل والسكر عنده مضاعفات لأنه بيقوي الأنسولين، هرمون الأنسولين، وهالشي كمان عنده مضاعفات لبعدين. فما ننسى أبدا العسل منيح بده يكون عندنا التهاب فيروسي، مش منيح بده يكون عندنا التهاب بكتيري. النقطة السادسة هو الزنك. الزنك هو مشهور من الأملاح المعدنية اللي بتحارب البكتيريا وبتحارب الميكروبات بشكل عام وبتحارب الفيروسات بشكل خاص. حاليا بفرنسا عم يشتغلوا على الكلوروكين. هو دواء مستعمل عامة لمحاربة الملاريا. هالكلوروكين عم يستعملوه بالمستشفيات بفرنسا ليحاربوا الكورونا فيروس. الأبحاث برهنت إنه الكلوروكين هالدواء بيقوي دخول الزنك للخلايا، وهالشي بنقول له زنك ايونوفور. الزنك بالإجمال هو بيقوي جهاز المناعة لأنه عنده طريقة حتى يخلي الالتحام بالفيروس لحتى يعملها حتى يقتله من جوات الخلايا. الزنك فينا نلاقيه بالدجاج، بنلاقيه الزنك كمان بالطحينية اللبنانية، فينا نلاقي الزنك كمان بالسمسم، كمان فينا نلاقيه بالصيدلية كأملاح معدنية. النقطة السابعة هو البروبيوتيك. البروبيوتيك هو من البكتيريا المفيدة للجسم. وقت بيكون أشخاص مع كورونا فيروس بيشتكوا أحيانا بالإسهالات أو غالبا بالإسهالات. فوقت يكون عندنا الإسهال فبنخسر البكتيريا بالجسم. البكتيريا المخسرة هي للأسف هي كثير مهمة للمناعة. فوقت بناخذ البروبيوتيك وهو البكتيريا بناخده للجسم فبنقوي البكتيريا للجسم، وهالشي بيقوي جهاز المناعة عند الإنسان، وبنفس الوقت بنقوي جهاز المناعة بالرئة. آخر نقطة رح أحكي عنها هو القلق، الخوف والتعصيب. هدول عناصر مهمة لأنه وقت بنقلق كثير فجهاز المناعة بيخف عنا. فما لازم أبدا تكون بهالحالة أبدا بحالة القلق. لازم ننام وقت كافي حتى نقوي جهاز المناعة عنا، ونفس الوقت يكون بحالة رواق ومتضامنين مع بعضنا ومتفقين كمان يكون بإرشادات الدولة اللبنانية. بتمنى إنه هالنقاط اللي حكيتهم يساعدوكم لحتى جهاز المناعة عندكم يقوى والحارب بأمراض الكورونا فيروس. بتمنى لكم كل الصحة والعافية لأهلي ولكل اللي عم يقشعون. الله معكم.